السلام عليكم. اذا رجعوا الدرس ديال لا ديكرواسونس راديو اكتيف ونكملوا لا سيري ديكزارسيس. الوغ كنا خدمنا 3 زيكزارسيس، دابا غادي ندوزو دوطخ تيب ديكزارسيس اللي غادي نشوفوا فيهم لا ميثود ولا لا تكنيك دو داتاسيون. يعني غادي نستعملوا هاد لا راديو اكتيفيتي باش نحددوا هنايا لاج دي روش. يعني في هاد لي دو زيكزارسيس غنحددوا لاج دي روش. بالنسبه ليكزارسيس 4 لي جيولوج لي استرونوم يوتيليز لا ميثود دو داتاسيون بوتاسيوم ارغون، لان كاين بليزيور ميثود دو داتاسيون. كاين هادي بوتاسيوم ارغون، كاين بلوم يورانيوم، كاين لا داتاسيون او كربون 14. يعني على حسب لي شونتيون اللي عندنا كنختاروا لا ميثود كونفونابل. يعني كيستعملوا هاد لا ميثود بور ديتيرميني لاج دو روش انسيان اي دي ميتيوريت، يعني باش يحددوا العمر ديال الصخور القديمه وديال النيازك. Alors l'analyse d'un échantillon d'une roche en basalte a révélé qu'il contient à un instant T une masse de 1,57 mg de potassium 40 et 0,025 mg d'argon 14. Alors on considère que la roche de basalte est formée à l'instant T0 est égal 0 et que l'argon 14 qu'il contient résulte seulement de la désintégration de potassium 14. Alors هاد la phrase هادي مهمة بزاف. إلا فهمتوها راه غتعرفوا تجاوبوا على لا كيسيون، ما فهمتوهاش ما غاديش تقدروا تجاوبوا على لا كيسيون. La question c'est montrer que l'expression de l'âge de cette roche est écrite sous cette forme. ودابا خاصنا نفهموا مزيان شنو بغاو يقولوا هنايا. الو فاش لقاو ولا فاش اكتشفوا هاد لا روش خداو واحد لي شونتيون، واحد العينه منها، لقاو بانها راه كتكون في هاد لانستون تي بواحد لا ماس ديال البوتاسيوم واحد لا ماس ديال لارغون. يعني هاد لي شونتيون ا لانستون تي راه كتكون من البوتاسيوم، يعني دي نوايو دو بوتاسيوم غنمثلهم هنا باش نفهموا مزيان، اي دي نوايو دارغون ديال مثلا هنايا 3 غير باغ اكزومبل. فهاد لانستون تي ايغال 0 شنو قالوا لنا؟ اون كونسيدير كو لا روش دو بازالت اي فورمي ا لانستون تي 0، وبان في هاد لانستون هادي راه كتكون سولمون من هاد البوتاسيوم. يعني هاد البوتاسيوم هو اللي عطانا هاد لارغون، لان قالوا لنا هنايا هاد لارغون كي كونتيان ريزولت سولمون دو لا ديزانتيغراسيون دو بوتاسيوم. يعني في الاول ما كانش عندي لارغون، كانوا عندي غير لي نوايو دو بوتاسيوم. لا دات تي تيغال 0 هاد لي شونتيون راه كانت كتكون غير من لي نوايو دو بوتاسيوم. هاد لي نوايو دارغون راه جاونا غير من هاد البوتاسيوم اللي وقعت ليه لا ديزانتيغراسيون، وبالتالي ا تي تيغال 0 يعني كان عندنا واحد لو نومبر ان 0 دو نوايو ديال هاد البوتاسيوم. على دات تي كاين عندنا واحد لو نومبر، يعني هنايا لو نومبر ديال لي نوايو. في لا دات تي كاين عندي واحد لو نومبر دو نوايو ديال هاد البوتاسيوم، وكاين عندي هنايا واحد لو نومبر ديال لو نوايو ديال لارغون. وبالتالي شنو نقدروا نستنتجوا؟ بان هاد لو نومبر هذا، يعني هاد لو نومبر دو نوايو دو بوتاسيوم est égal le nombre de noyaux de potassium à l'instant T. Alors هادي à l'instant T0 alors كيساوي le nombre de potassium à l'instant T plus le nombre d'argon à l'instant T. لان هاد لو نومبر هذا اللي بان لي ديال لارغون راه غير هادو هما اللي وقعت لهم لا ديزانتيغراسيون، وبالتالي كيبقى ميم نومبر. يعني الا جمعنا هاد لو نومبر هذا كيعني لو نومبر ديال لي نوايو دو بوتاسيوم اللي ما وقعت لهمش لا ديزانتيغراسيون. هذا لو نومبر ديال لي نوايو دارغون اللي تكونوا باغ ديزانتيغراسيون ديال هاد لي نوايو هاد. اذا الا فهمنا دابا هاد لا غولاسيون داكشي اللي بقى راه ساهل. يعني كنطبقوا لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف اللي كيعطينا لو نومبر ديال لي نوايو غيستون، يعني اللي ما وقعت لهمش لا ديزانتيغراسيون. بالتالي ما وقعت لهمش لا ديزانتيغراسيون هما بطبيعه الحال لي نوايو دو بوتاسيوم à l'instant T est égal à 0، يعني le nombre de noyaux à T est égal 0 fois l'exponentielle ديال موان لامدا T. alors هاد n 0 دابا غادي نعوضوها بهاد l'expression هذا، يعني n 0 c'est le nombre ديال les noyaux de potassium à l'instant T، يعني noyaux restants plus le nombre ديال les noyaux d'argon اللي تكونوا à l'instant T. عاد نضربوها في l'exponentielle ديال موان لامدا T. alors في لا داتاسيون راه كنكونوا كنقلبوا على هاد تي، يعني باش نحددوا لاج راه كنقلبوا على تي، وبالتالي دابا غادي نحاولوا نجبدوا هاد تي هادي. اذا غادي نردوا هاد ليكسبونونسيال لهاد الجهه، غادي تعطيني 1 ديفيزي بار ليكسبونونسيال ديال موان لامدا تي est égal n de t ديال بوتاسيوم بلس n à l'instant t ديال لارغون ديفيزي، يعني هذا غادي نردوه لهنا ديفيزي بار لو نومبر دو نوايو
de potassium à l'instant T. نرجعوا les relations de l'exponentielle يعني غادي نطبقوا هاد la relation هادي يعني 1 divisé par l'exponentielle ديال moins lambda T c'est l'exponentielle ديال lambda T est égal. alors هنايا غادي نفرقوا هادو غادي تعطيني هاد لو نومبر ديال لي نوايو دو بوتاسيوم هنا ديفيزي بار لو نومبر دو نوايو دو بوتاسيوم غادي تعطيني 1. شنو غادي يبقى لي هنايا لو نومبر دو نوايو d'argon à l'instant T divisé par le nombre de noyaux de potassium à l'instant T. Alors d'abord إلا بغينا نحيدو هاد l'exponentielle غادي ندخلو la fonction ln فهاد لو كوتي هذا وفي هاد لو كوتي هذا. alors شنو غادي يبقى لنا ln ديال l'exponentielle de lambda t غادي تبقى لنا سي lambda t est égal ln ديال هاد l'expression هذا. ودابا بالنسبه للامدا الا رجعنا لهاد لا فورمول كنلقاو بان ما عنديش لامدا مي عندي تي ان دومي يعني لا دومي في وبالتالي عندنا واحد العلاقه اللي كتجمع ما بين لامدا. alors lambda est égal ln2 divisé par tn demi وبالتالي شنو غادي يرجع عندي في l'expression alors الا ردينا هنايا لامدا لهنا غادي ترجع لي 1 divisé par lambda. alors هاد 1 divisé par lambda غادي نعوضوها بلانفيرس ديال هاد l'expression. alors غادي تولي لي t est égal tn demi لان عندي هنايا لانفيرس دو لامدا. alors tn demi divisé par ln2 fois. او دابا الا رجعنا لهاد l'expression كنلقاوه بانه فونكسيون دو لا ماس ماشي ديال لو نومبر دو نوايو. او دابا خصنا نلقاو العلاقه اللي كتجمع ما بين لا ماس و لو نومبر دو نوايو. حنا كنعرفوا بان لا كونتيتي دو ماتيير est égal هنايا لو نومبر دو نوايو ديفيزي بار لو نومبر دافوغادرو وفي نفس الوقت هي كتساوي لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير. او دابا حنا الا بغينا نلقاو لا ماس ولا هنايا لو نومبر دو نوايو alors le nombre de noyaux n est égal la masse fois le nombre d'Avogadro divisé par la masse molaire. alors غادي نجيو غادي نعوضو هنايا t. alors t est égal t n demi divisé par ln2 fois ln de 1 plus هاد le nombre ديال les noyaux d'argon غادي نعوضوه بلا masse ديال l'argon à l'instant t fois le nombre d'Avogadro divisé par la masse molaire ديال l'argon. عاوتاني هنايا هاد لو نومبر اللي عندنا هنايا ديال البوتاسيوم نفس الشيء غادي نعوضوه بلا ماس ديال البوتاسيوم على l'instant t fois le nombre d'Avogadro divisé par la masse molaire de potassium. او هنا شنو كنلاحظوا بان عندي هنايا هاد لو نومبر دافوغادرو هنا لو نومبر دافوغادرو غادي نختزل بها وعندنا في لي دوني لا ماس مولير دو l'argon 14 c'est égal la masse molaire de potassium 14 وبالتالي on simplifie par la masse molaire وغادي نلقاو هاد ليكسبرسيون اللي طلبوا منا. من بعد طلبوا منا نحسبوا تي يعني نحسبوا لاج ديال هاد لاغوش يعني غادي نعوضوا كل حاجه بلا فالور ديالها. بالنسبه لا دومي فيرا عطاونا لا فالور ديالها سي 1.3 fois 10 à la puissance 9. بالنسبه لي ماس يعني لا ماس دو l'argon وديال البوتاسيوم راه عطاوهم لنا او ميليغرام. الوغ بلا ما نحولوهم شي يونيتي اخرى لان عندهم ميم يونيتي وبالتالي راه غادي نختزلوا بها. اذا غادي نحسبوا بالكالكولاتريس ولا فالور اللي طلبوا منا نلقاوها بلون. اذا بطبيعه الحال راه غادي نلقاوها بهاد اليونيتي لان هاد تي ان دومي راه عطاوها لنا بهاد اليونيتي. هاد ليكسبرسيون هذا ما غاديش يكون عنده لونيتي حتى هذا وبالتالي لونيتي ديال تي ان دومي راه هي لونيتي اللي غادي نلقاو هنايا فاش غادي نحسبوا هاد التي. اذا نحسبوا بالنسبه للتي alors est égal 1.3 fois 10 à la puissance 9 divisé par ln2 fois ln de 1 plus 0.025 divisé par 1.57. alors la valeur اللي غادي نلقاوها هي واحد لا فالور اللي هي كبيره بطبيعه الحال. alors t est égal نحسبوه شحال هنا 1 2 3 4 5 6 7 alors 2.96 fois 10 à la puissance 6 ولا 7 fois 10 à la puissance 7 en يعني هذا هو لاج ديال هاد لاغوش. يعني منين تكونت هاد لاغوش حتى النهار اللي لقاوها فيها راه دازت هاد المده هادي. كون عطاونا دابا هاد التي نحسبوها مثلا بالسكوند شنو غادي نديرو غادي نشوفو لون يعني لاني شحال فيها من جور 365 لو جور شحال فيه من اور سي 24 لور شحال فيها من مينوت
سي 60 المينوت فيها 60 سكوند. يعني هاد لا فالور كامله غادي نضربوها في هاد لي نومبر باش نلقاو هاد تي اون سكوند. بغينا بالمينوت راه غادي نحبسو هنا، بغينا بلور غنحبسو هنا، بغينا بلو جور راه غادي نضربو غير في 360. اذا بالنسبه لهاد ليكزارسيس راه تحط في ليكزامان ناسيونال 2014 بالنسبه لسيونس فيزيك، ونفسه تحط في 2012. يعني شنو الاختلاف اللي كاين هنايا؟ هنا خدمنا بهاد لا داتاسيون بوتاسيوم اركون، هنا غادي نخدمو داتاسيون بلومب يورانيوم. يعني بنفس الطريقه غادي نخدمو حتى هاد ليكزارسيس باش نوصلوا لهاد ليكسبرسيون هذا. اذا باش نوصلوا لهاد ليكسبرسيون شنو الفرق ما بين هذا وهذا؟ غير هنايا كاينه لا ماس مولير، لان هنا راه اختزلنا بلا ماس مولير. علاش؟ لان عطاونا في لي دوني بان لا ماس مولير ديال لارغون 14 سي ايغال لا ماس مولير ديال بوتاسيوم 14. هنا لا، هنا لي ماس مولير مختلفين، وبالتالي فاش نوصلوا ليتاب اللي فيها لا ماس مولير ما غاديش نختزلوا بها. يعني غادي نختزلوا غير بلو نومبر دافوغادرو وغادي تبقى لنا هنايا لا ماس مولير. يعني نفس ليكزارسيس. اذا حاولوا تخدموه، وفي التالي راه غادي تلقاو بان هاد تي est égal 7,5 fois 10 à la puissance 6 اون. الوغ حاولوا تشوفوا واش تلقاو هاد لا فالور هادي.